نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. أسطورة برج بابل. تعتبر حضارة بلاد ما بين النهرين السومرية من أقدم وأعرق الحضارات الإنسانية التي عرفها التاريخ البشري، التي يمتد تاريخ قيامها إلى 1000 قبل الميلاد. وكانت الحضارة البابلية التي قامت في 1000 قبل الميلاد هي امتدادا لحضارات بلاد ما بين النهرين القديمة، التي تركت من الآثار والشواهد ما جعل علماء الآثار يعتقدون بأنها أقدم الحضارات التي عرفها التاريخ الإنساني القديم. وبلاد ما بين النهرين هي المنطقة التي تقع بين نهري دجلة والفرات، وتقع بين آسيا الصغرى والخليج الفارسي. تشتهر المنطقة بأراضيها الزراعية الخصبة، ويعود تاريخ الحضارة إلى 10,000 سنة قبل الميلاد، عندما وجد الناس في المنطقة مفهوم الزراعة وبدأوا بتربية الحيوانات. ومن أعظم الشواهد التي تركتها تلك الحضارة حدائق بابل المعلقة، التي تعتبر إحدى عجائب الدنيا. ومن أعظم الشواهد لتلك الحضارة أيضا تشريعات حمورابي التي تعتبر أول قانون مسجل في التاريخ الإنساني، وغيرها الكثير من الآثار التي أثبتت عظم هذه الحضارة، منها ما بقي إلى يومنا هذا، ومنها ما يزال حبيس الخيال للرسامين والمبدعين الذين أطلقوا العنان لخيالهم لرسم تلك الشواهد التي لم يتبقى منها أثر، كمحاولة لمحاكاة ما تم ذكره لها في بعض الكتب والمخطوطات القديمة. ولعل أشهر تلك الشواهد التاريخية هي أسطورة برج بابل، ذلك البرج الذي وجد وصفه المؤرخون في بعض الكتب القديمة للديانتين اليهودية والمسيحية. وهذا ما يهم موضوعنا لهذا اليوم، كون برج بابل لا يزال مثارا للجدل بين الحقيقة ونصف الحقيقة والخيال. ويقول علماء الآثار أن هذا البرج كان مبنيا في منطقة خرائب، والتي كانت معروفة بمنطقة الزقورات التي هي أرض شنعار قديما، وأقيم هناك أحد الأبراج الضخمة. والزقورات من كلمة زيجوراتو وتعني قمة، وهي عبارة عن أبراج بنيت في منطقة شنعار والبرج، وهو يسمى زقورة أور. وأشهر هذه الزقورات إلى جانب قدم معبد في بلاد الرافدين تقع على بعد 40 كيلومترا غرب مدينة الناصرية، و340 كيلومترا جنوب بغداد، وبنيت في عام 2100 قبل الميلاد من قبل مؤسس سلالة أور الثالثة. يعتبر الفنان بيتر بروغل دي أدلر هو أول من نسج خياله في لوحة بديعة لأسطورة برج بابل، كان ذلك في عام 1536، وهي موجودة حاليا في متحف بوين مانز فان بويمنغن بروتردام. وقد حاول الفنان تخليد أسطورة برج بابل وما تحمله من رمزية تاريخية وفنية، وما فيها من معان إنسانية وانعكاس للصراع الأزلي بين غرور الإنسان ورغبته بالخلود، وقدرة الآلهة التي تكشف ضعف الإنسان وهشاشته أمام إرادتها العليا. تعد أسطورة برج بابل واحدة من أكثر القصص إمتاعاً في الكتب الدينية المختلفة، وخلاصة هذه القصة تشير إلى أن البشر منذ فجر التاريخ تحدثوا بنفس اللغة،
فحالما استوطنوا في بلاد الرافدين قرروا بناء برج يصل إلى السماء. وهناك من يقول بأن برج بابل ليس إلا مثالا حاول الإنسان بغروره محاكاة بناء الإله للسماء كقبة تحيط بالأرض، كمحاولة من محاولات الإنسان منذ الأزل لتخليد اسمه. ولكن مشيئة الآلهة على اختلاف أسمائها صارت في اتجاه معاكس. فكما جاء في سفر التكوين: بلبلت ألسنة البشر وشتتوا في أصقاع الأرض، ولم يتم إتمام بناء البرج أو المدينة. وأقدم النقوش التي تشير إلى زقور بابل أو برج بابل هي تلك التي تعود إلى نوغوديا ملك لكش الذي عاش في القرن الثاني قبل الميلاد في جنوب وادي الرافدين. وتشير هذه النقوش إلى الهيكل ذي الطوابق السبعة. كانت قاعدة البرج مستطيلة الشكل بأبعاد 200 متر في 150، وكان ارتفاعه 45 قدما، ويتكون من 3 طبقات يرتفع فوقها معبد، ويتم الصعود لها من سلالم جانبية ثانوية وسلم وسطي رئيسي يؤدي إلى المعبد العلوي، ولكن أصبح عددها 7 كمحاكاة ل7 سماوات. بنيت من اللبن وكسيت من الخارج بطبقات سميكة من الآجر الأحمر المفخور المثبت القار. تميل جدرانها الجانبية إلى الداخل كلما ارتفعنا نحو الأعلى. زقورة أور الآن لم يبقى منها سوى الطبقة الأولى وبعضها فقط، ولكنها في القديم كانت أعلى الأجزاء من الطبقة الثانية، وترتفع الآن عن الأرض بحوالي 20 مترا من ذلك بكثير، لأنها لم تكن طبقة واحدة فقط، بل كانت 7 طبقات. وفي متحف اللوفر بباريس لوح يعرف بلوح أبساغيل يصف فيه البرج بأنه بني من قاعدة مربعة إلى حد ما، متوسط الضلع فيه حوالي 295 قدما. كما جاء وصف برج بابل في كتاب هيروديت الذي زار بابل في عام 460 قبل الميلاد، حيث قال: طول ضلعه يعادل 1213 قدما، وفي منتصفه قام برج مربع الشكل أيضا طول ضلعه غلوة واحدة. ولا شك أن هذا الوصف كان للمستبط التي كانت تقع مع الطبقات ال6 فوق القاعدة والمعبد الذي كان يعلوها، 8 طبقات كما وصفها هيروديت. ويقول أن السلم المؤدي إلى القمة كان يدور حول الأبراج من الخارج، أي أنه كان حلزونيا حول الأبراج، وبالتالي فإن الصاعد عليه كان يدور حول المبنى 7 مرات للوصول إلى القمة. ويقول هيروديت أنه كان في منتصف السلم مكان به مقاعد للاستراحة، وكان فوق قمة البرج الأعلى مقصورة كبيرة مفروشة جيدا، وأمامها مائدة ذهبية لم يكن عليها أي تماثيل، ولم يكن يبيت فيها إلا امرأة من مواطن المدينة يختارها الإله كما يقول كهنة هذا الإله من الكلدانيين. وبغض النظر فيما إذا صدق المرء هذه القصة أم لا، فإن فيها العديد من الجوانب الممتعة التي تستحق إمعان النظر فيها. فإذا ما حاولنا قراءة برج بابل بشكل حرفي، فإن المؤمن بأن البرج حقيقة تاريخية يتوقع وجود آثار أو بقايا تدل عليه، وهو ما لم يتم إيجاده من قبل علماء الآثار. وربما يكون المعلم الأقرب إلى برج بابل هو إتمنانكي أوف بابليون، وهي زقورات مخصصة لمردوخ أحد الآلهة عند البابليين، ويعتقد بأن هذا المعلم كان الملهم لبناء هذا البرج. وبما أن الزقورات كانت موجودة في بلاد الرافدين، الأرض التي دارت فيها أسطورة البرج، ونظرا لعظمة هذا المعلم فليس من المستغرب أن تستخدم هذه المعالم في أسطورة برج بابل. برج بابل من وجهة نظر الكتاب المقدس لليهود التوراة حسب سفر التكوين
فبعد نهاية الطوفان شرع نسل نوح في بناء برج بابل في سهل شنعار بغية أن يجمعهم مكان واحد من الأرض فلا يتبددون على وجه البسيطة الواسعة. وكان في قصدهم جعل العالم كله مملكة واحدة عاصمتها هذا المكان الذي اختاروه في أرض شنعار، وسمي بابل ليقيموا لأنفسهم اسما ومجدا دلالة على كبريائهم وتشامخ نفوسهم. ولعدم توفر الحجر استعملوا اللبن، أي صبوا الطين في قوالب وأحرقوا القوالب حتى لا تتأثر بالماء، واستعملوا الحمر بدل الطين. والحمر هو المزيج اللزج الذي كان يكثر في بعض هذه البقاع بسبب وجود البترول، والحمر هو القار أو المادة الإسفلتية، وعندما تيبس تثبت القوالب. إلا أن الله لم يكن في قصده تجمع الناس بعد الطوفان، بل انتشارهم لتعمير الأرض. ثم لم يكن من صالح الناس أن يلجأوا إلى طرقهم وكبريائهم في تحدي الرب، فبلبل الله ألسنتهم فكفوا عن العمل وتفرقوا فعمروا الأرض، وصارت البقعة اسمها بابل من الفعل بلبل بالعربية، والعبري القريب منه بلل. وبسبب هذا التشتت والطقس والتربة واختلاف طرق المعيشة نشأت أجناس الناس وتكونت لغاتهم المختلفة.